بنسمع عن حاجة اسمها التكيف أو التأقلم أو الأدابتيشن، ودي سمة موجودة في كل الكائنات الحية، يعني موجودة في الحيوانات وموجودة في الطيور وموجودة في الحشرات وموجودة في النباتات وكمان موجودة في الإنسان. التأقلم ده هو اللي بيساعد الكائن الحي على إن هو يقدر يعيش في البيئة بشكل أفضل. في معلومة إسرائيلية كده على جنب إن التأقلم بيؤدي للتطور، بس ده موضوع كبير قوي بلاش ندخل فيه. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات تعرف عن الفن. أنا هادية، هكون بتكلم معاكم عن لوحات وأعمال فنية وعن شخصيات كان لهم تأثير في الفن والتاريخ. دي سلسلة الفن الأفريقي. في أمثلة كتير جدا تثبت نظرية التأقلم أو الأدابتيشن دي. هناخد مثال سهل وبسيط وأكيد سمعناه كلنا قبل كده. هناخد مثال في البيئة الصحراوية، نبات الصبار. نبات الصبار ده بيختلف كتير جدا عن اي نباتات تانية، لان هو النبات اللي يقدر يعيش في بيئة صحراوية في ارض جافة تماما ما فيهاش امطار في درجة حرارة عالية، ويقدر يفضل موجود ويتكاثر وينتج كمان ثمار. فبالرغم من كل الصعوبات اللي هو بيقابلها في البيئة اللي هو بيكبر فيها، عارف يتأقلم وعارف ان هو يكمل يفضل عايش ويقدر ينتج كمان ثمار. الناحية التانية من ناحية الحيوان، الجمل ملقب بسفينة الصحراء. الجمل يقدر يقعد 14 يوم من غير ما يشرب نقطة مية واحدة، لأنه يقدر يخزن كل التغذية بتاعته في السنة. لو بصينا للبنية الجسدية بتاعة الجمل هنلاقي إن هو رجليه أو خفه كبير جدا علشان يقدر يستحمل التقل اللي على ظهره ويقدر يستحمل حرارة الصحراء وحرارة الرملة. الجمل يقدر ياكل من الصبار. طب ازاي والصبار فيه شوك؟ لعاب الجمل فيه حاجة بتخليه يقدر يدوب الشوك بتاع الصبار علشان يقدر ياكله ويستفيد منه. فده كده الادابتيشن أو التأقلم بتاع الجمل في الصحراء، وانه يقدر ياكل النبات اللي موجود في البيئة اللي هو بيكبر فيها. نفس الحكايه بتطبق على الحشرات وعلى الطيور اللي موجودين في الصحراء. هنلاقي ان الانسان اللي بيعيش في الصحراء يقدر يستحمل درجه حراره عاليه جدا ويقدر يتاقلم في الجو بتاع الصحراء. نفس الحاجات اللي بتخلي الكائن الحي يقدر يتاقلم دي بتتغير من مكان للتاني. فطبعا البيئه الصحراويه غير البيئه الساحليه غير البيئه الزراعيه غير اي مكان تاني، غير لما يكون الجو برد وغير لما يكون الجو حر. احنا لو جينا نشوف الانسان اللي موجود في اوروبا غير الانسان اللي موجود في اسيا غير الانسان اللي موجود في افريقيا، لان كل واحد فيهم في عوامل هناك بتأثر عليه فبتغير التأقلم عنده ان هو يقدر يعيش في البيئة اللي هو موجود فيها بشكل افضل. فاحنا هنتكلم عن قارة افريقيا، هنلاقي ان سمات الناس اللي موجودة في قارة افريقيا مميزة ومختلفة وتقدر تطلعهم من اي مكان. تعرف ان الشخص ده موجود في قارة افريقيا. الافريقي مميز من ناحيه ملامحه وتفاصيل وجهه وبنيته الجسديه وحتى لون بشرته. بيولوجيا هنلاقي عند الشخص الافريقي او الانسان الافريقي عدد الغدد الدرقيه اكتر بكتير، لان هرمون اللي في الغدد الدرقيه ده بيساعد على توفير الطاقه وتوفير الحراره للجسم علشان يقدر ينظم وظائف الجسم. هنلاقي كمان عند الافريقي شعر الجسم عنده قليل جدا. ايه علاقه شعر الجسم؟ شعر الجسم ده لما بيقل بيدي مساحه اكبر على الجلد وبيخلي العرق يتبخر اسرع فالجسم يبرد اسرع، وبالتالي بما ان مفيش شعر وان الجلد على طول معرض لاشعه الشمس فهيبقى في خطوره ان الجسم يتعرض لاذى من اشعه الشمس الضاره. فبالتالي التاقلم بتاع الجسم الانسان على البيئه دي ان هو لون البشره يتغير، ان هو يقدر يستوعب او يمتص اشعه الشمس المفيده ويرفض الباقي. فهنلاقي ان الافريقي يقدر يقعد مده طويله جدا تحت اشعه الشمس او الاسمر بشكل عام. فاحنا لو عملنا تجربه عمليه وجبنا واحد اسمر وواحد ذو بشره خمريه وواحد ذو بشره بيضاء، قوه تحملهم للشمس بتختلف ما بينهم، واكتر حد يقدر يتحمل اشعه الشمس هو الاسمر، لان هو مهيأ بيولوجيا ان هو يتحمل اشعه الشمس دي طبعا من نعمه ربنا على اصحاب البشره السمراء اللي عايشين في قاره افريقيا ان هم يقدروا يتحملوا اشعه الشمس. بالنسبه بقى لتفاصيل الوجه، حجم الانف وحجم الفم بيختلف من شخص للتاني طبعا، وده كله بناء على حسب المكان والمناخ اللي كل واحد معرض ليه. كل ده بالتاقلم على العوامل البيئيه، والمعلومات دي بناء على دراسه اتعملت في جامعه بنسلفانيا ستيت يونيفرسيتي سنه 2017. دي معلومه كان مهم ان احنا نعرفها عن قاره افريقيا وان هم ليه ناس مختلفه والوان بشرتهم مختلفه عن بقيه الناس كلها. كل ده سره في التاقلم. اشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه في تعرف عن الفن.